اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى محمد وصحبه محمد وبارك. اللهم رب هذه الدعوة الدامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وباسم مقام محمود الذي وعدته ورزقنا شفاعته في يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد يا رب. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى محمد وأصحابه محمد وبارك فيه.